طيب، هل الدراسة الجامعية هناك بمستوى راقي ولا الجامعات تعبانة؟ وايه موضوع البراكتيكال ده، وموضوع ان الطلبة ما بتاخدش براكتيكال جامد، او مثلا يقول لك الجامعات في روسيا ما بيعلموش، او مثلا طالب مثلا بعد ما جاي يقول لك لا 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 انا مش مستحمل، انا عايز انزل مصر مثلا. او في طلبة تقول لك العكس تماما، تقول لك الجامعات في روسيا صعبة جدا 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 والموضوع لا يطاق. طيب، هو الموضوع بيكون فيه عدة عوامل. في مقولة بتقول الشهادة للجميع والعلم لمن أراد، تقريبا يعني. المقولة بتقول كده. فده بيكون موجود عامة، أو يعني المثال ده بينطبق غالبا على الجامعات الأوروبية، الجامعات الأمريكية، الجامعات بره عامة. يعني أنت هتشتغل، هتحضر، هيكون حضور وغياب، هتكون منتظم، هتذاكر شوية وتعرف المعلومات خفيفة وكده. هتخش الامتحان، غالبا هتعرف ان انت ايه، يعني هتعدي وهتباس الاكزامز بتاعتك وتخش السنة اللي بعدها، وهكذا تخلص هتلاقي الشهادة بتاعتك موجودة. العلم لمن أراد بقى، انت بتشوف بقى انت بتظبط اللغة بتاعتك ازاي، انت بتذاكر المواد بتاعتك ازاي، انت محتاج ايه اصلا من المواد دي. انت هدفك ايه اصلا؟ هل انت هدفك اصلا ان انت تيجي تاخد شهادة وخلاص وتمشي، ولا انت هدفك ان انت تكون حاجة او تحقق حاجة، فبالتالي ان انت بتشتغل على نفسك، تذاكر اكتر، تحضر مؤتمرات، تحضر يعني ايفنتس، تبدأ تطور من نفسك، تشوف السوق محتاج ايه، تبدأ تذاكر وتشتغل على نفسك، يعني بمعنى اصح. فده اوبشن. والاوبشن التاني زي ما قلت ان انت يعني عادي هتحضر، تذاكر مذاكرة بسيطة، يبقى عندك فكرة عن الموضوع والكلام ده كله، الدنيا هتمشي. فكرة ان مفيش تعليم اصلا في روسيا ما كانش يعني ما كنتش هتسمع كل شويه مش عارف ده طالب اترحل من جامعه كذا علشان سقط في الاكزامز مثلا، او ان هو ما عداش في الامتحان بتاعه، او مش عارف ده مين عمل مشاكل ف اتفصل من الجامعه ونزل مصر علشان مثلا. يعني هو الموضوع مش سايب، وفي نفس الوقت الموضوع مش اللي هو يعني مقفول أوي. في حاجة جدا يعني أنا بحبها عامة في روسيا، ان مش عارف هل ده موجود في كل الجامعات ولا لا، بس غالبا في الامتحانات اللي هي بتكون اورال، او اللي هي الامتحانات الشفوية يعني، بحس ان اغلبية الدكاترة هو مش بيبقى عايزك تسمع بالظبط يعني او بالحرف، هو بيبقى عايزك تبين قد ايه انت فاهم، وتبين قد ايه انت مستوعب الموضوع ككل، مش كأنك انت حافظ شوية جمل وكده وخلاص وبتعدي يعني. ودي نقطة كنت بحس يعني ان في ناس كتير جدا مش مستوعباها، وفي طلبة كتير جدا مش مستوعباها، فبالتالي هو مش عارف يعني يندمج مع الجامعة ويندمج مع نظام الجامعة. يقول لك أنا بخش وبحل وبذاكر ومش عارف إيه وتعبت وبتاع، بس هو بيقعد قدام الدكتور مثلا يسأله سؤال بسيط علشان يفهم إن كان هو فاهم أصلا ولا هو حافظ كلامه خلاص، فالطالب ما يجاوبش. يا عم أنا قلت كل اللي مطلوب من السؤال، كل اللي مطلوب في السؤال بتاعي مثلا، طب أنا ليه ما يعني. بس فهي دي دايما بتكون النقطة، ودي حاجة إن شاء الله بإذن الله مع الوقت وخلال ان شاء الله باذن الله الايفنتس اللي احنا هنعملها في الشركه مع الطلاب بتوعنا. وفي ايفنتس منها ان شاء الله باذن الله هتبقى اونلاين، هتكون فور فري، يعني هتبقى نازله على البيج بتاعتنا، او البيجز بتاعت السوشيال ميديا بتاعتنا يعني. آم، هنتكلم فيها ازاي ان انت تخش تتفاهم مع الدكتور بتاعك، ازاي ان انت تأدي كويس، وان انت تعمل كويس في الامتحانات، ازاي تذاكر، ازاي تحضر، ازاي تحفظ الكلام ده كله. بإذن الله هنحاول نسهله، ونحاول ان شاء الله بإذن الله ان احنا ندي للطلبة اكبر قدر ممكن من الاستفادة، وان هم ما يغلطوش الغلطات اللي احنا غلطنا فيها يعني.